خوات كي دايرين؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنشارك معكم ان شاء الله حريرتي اللي كندير المعتمدة عندي. بدينا باول حاجة هنايا انا سلقت المطيشه في كوكوت، وغادي نحيد المطيشه وغادي نخلي داك الماء اللي تسلقات فيه مطيشه ان شاء الله. المطيشه ديالنا هي طحناها، غنديروا القياس. اول ما ديال درت القياس غندير هذوك العظيمات ديال اللحم، غادي ندير زلافه ديال الحمص والعدس مرطباهم من قبل، غندير واحد البصله كبيرة مشلضه، غادي ندير ان شاء الله هذا هنايا كاين القزبور، كاين المعدنوس والكرافس، غندير النص دابا والنص من بعد ما ندورها. صافي ندير غير النص ديالو، انا كنصور بيد وكان صافي. وندوزو دابا اللقامه ان شاء الله. اللقامه ديالنا الاخوات هي هذه، كاينه الملحة على حساب الذوق كل واحد، معلقه ديال الخرقوم، معلقه سكينجبير، معلقه ديال البزار كبيرة، شوية ديال القرفه اللي ما كيديرهاش يجربها ويرد عليا، وغادي ندير ان شاء الله هنايا حكيك د المطيشه صغير. صافي غادي نرميو كلشي ونسدو. انا الزيت ما كنديرش فيها صراحة. من بعد ما سدينا على الكوكوط خلينا دوك المقادير كاملين طابو مع بعضياتهم. نتوما كما كتشوفوا ما بغيتش نقرب باش الكاميرا ما غاديش غتضبب. هو كي جا غادي نزيدو عليه واحد كويس ديال الشعرية، غادي نحركوها شوية. صافي وخلطت هنايا الطحين، راك عارفين خلطت الطحين رطب وخلطته في هاد الطاسه، درت لها الغطايه وميلونجيتها وصافي. غندوروا بها ان شاء الله الحريره. وواحد القبيصه ديال الله يثبتنا على الشهادة ديال السمن غادي نزيدوها من الفوق ونخليو الحريره ديالنا كطيب. انا درت كلشي حيت تنصور بيد وكان صافي. كنخلطوها هكا ونخليوها طيب ان شاء الله. المهم الاخوات هي حريرتنا وجدات كما كتشوفوا، هي حميم راه ما عرفتش واش تتبان ولا لا. المهم نتمنى تعجبكم هاد الحريره اللي درت اليوم، اللي هي طريقه سهلة فيها لا تشحر لا والو، يعني كنديروا كلشي في دقه واحدة.